عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل. إنا
إن الأبرار
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله